هلو هلو، اهلا بكل حبايبي متابعيني. عامله معاكم النهارده طاجن مكرونه خطير يا جماعه. في منه بالجبنه وعادي. اهو شايفين بقى جماله. مكرونه كده باللحمه تحفه. وكل ده من ربع كيلو لحمه مفرومه بس. شايفين بقى شكله خطير. عايزه تخليه عادي، عايزه تخليه بالجبنه، عندك الطريقتين. ويلا بينا نشوف عملنا ايه. معايا هنا الحلة بتاعتي تكون سخنة جدا. حطيت فيها معلقة زيت كبيرة، وهنزل عليها باللحمة بتاعتي. ده لحم بفتيك. تمام، تقطعيه كده شرايح كأنك هتعملي شاورما بالظبط. شرايح رفيعة. هنزل بقى بيه على الزيت، وهشوحه كده كويس. هحط بس عليه معلقة خل، بتسرع السوا بتاعه وما يكونش فيها اي ريحة زفارة او كده. خلاص قلبتها بقى لحد ما شربت ميتها وخلاص دخلت يعتبر كده في السوا. هنزل عليها ببصلايه صغيره، بشر طماطمايه، قرن فلفل احمر واخضر واصفر، يعني من كل قرن كده بناخد حته صغيره. فصين توم مفرومين، معلقه صلصه كبيره. تمام. وهنزل بقى بالتوابل بتاعتي، ملح وفلفل وبابريكا وشويه كاري. من كل حاجه معلقه صغيره. اهو هقلب بقى الكلام ده كده كله كويس. تتسبك بقى كده الحاجة الخضار اللي انا حطيته مع اللحمة، وحطيت قرن فلفل حامي برضو. كل ده يتسبك مع بعضه كده، وبعد كده ايه، نكون سلقين المكرونة بتاعتنا. اي نوع مكرونة عندك، انا كان عندي هنا مكرونة قواقع. انت اي نوع تفضليه. اه شايفين بقى الصوص تقل معايا وريحته خطيرة يا جماعة. هنزل بقى عليه بالمكرونة المسلوقة بتاعتي. اهو كده. وهقلبها تقلبتين، حاجة بسيطة جدا يا دوبك تسخن كده مع اللحمة ومع الخضار اللي انا حطاه، عشان مش عايزينها تتهري زيادة. اه خلاص، والطبق بتاعنا بقى جاهز، ما خدش معانا وقت خالص. وطعمه لذيذ لذاذة يا جماعة، خطير. وطبعا خفيف. هنا بقى هحط معايا هحط نص الكمية كده في الطاجن. اهو. وهحط عليه بقى شوية جبنة كده. ما عندكيش جبنة موتزاريلا، خلاص استغني عن الجبنة خالص. لحد الخطوة دي احنا ماشيين كويس. اهو احط بقى الجبنة، واحطها تحت الشواية، يعني 6 7 دقايق بالظبط، يا دوبك الجبنة تسيح. وهنا بقى الطبق بتاعنا عادي نغرفه بقى كده ويبقى سخن كده. وتاكلوه بألف هنا وشفا. وجربوا الوصفة دي، خفيفة ولطيفة وحلوة جدا. ولايك وشير للفيديو. باي باي.